عسلامة. دونك اليوم في الفيديو متاع اليوم باش نحاول نصلح لي زيكزارسيس بروبوزي باغ معين خميري. دونك الفورماسيون صارت البارح ذا سوليد وورك سيرتيفيكيشن جيم. دونك باش نبداو بالليكزارسيس الاول. الاكيد انه مفماش اون سول ميثود بور كريي سيت بيس. دونك تنجمو تخمو في اكثر من ميثود. دونك انا باش نخدم بالميثود اللي نحاول نستعمل فيها لو ماكسيموم دي زوتي دي فونكسيون اللي موجودين في الانترفاس تاع سوليد ووركس بالطبيعه في اقل وقت. دونك هي اون كيسيون تشبه للإكزامان نتاع CSWA. دونك سيستيم دونيتي لهنا المليمتر الجرام بالسكوند. نومبر دو ديسيمال معناها دو شيفر بعد الفيرغول. دونك لوريجين دو لا بيس اربيترير، دونك نختار انا لوريجين وين نحب انا. الالومنيوم الياج 1060. دونك باش تفيريفي جوست انه الدونسيتي باش تلقاوها 2700 كيلوغرام بار متر كوب. دونك نبداو في الاكزرسيس نتاعنا. باهي دونك قلنا اول حاجه باش نمشيو نفيريفيو الساعه اليونيتي نتاعنا اللي هي مليمتر جرام بار سكوند. نمشي edit document unit. دونك نمشي لليونتس نتاعي ونفيريفي اني عندي دو ديسيمال هكا هاو. دونك نمبر دو ديسيمال 2. دونك سي بون سي بون. اوكي نمشي للماتريو نتاعي. كليك دروا edit ماتيريال. في الماتيريال نمشي نلوج على السوليد ووركس ماتيريال. نمشي للياج دالومنيوم. دونك في الياج دالومنيوم باش نلقى 1060. اوكي سي بون. نفيريفي انه الماتريو تبدل هوني. باهي لهنا عندي شوا باش نختار لي بلون اللي نحب نخدم عليه. الفي دو فاس، الفي دو غوش ولا الدروات والا الفي دسيو. دونك انا حاجتي بالهنا احسن حاجه باش نبدا نخدم بها بالنسبه لي هو التوب بلين. دونك في التوب بلين دونك باش نرسم التوب بلين نتاعي. باهي حاجه اخرى اكثر ديمونسيون عندي هي ابري. دونك 190. دونك 190 اكبر ديمونسيون نتاعي. دونك لهنا اكثر حاجه باش نمشي فيها هي 190. دونك باش نمشي هوني ابري 100. نفيريفي انه الليني نتاعي اوريزونتال دونك هيك الجون الصغرونه الليني تلقاوها بالاصفر. دونك نفيريفي انه كيف الليني نتاعي فيرتيكال. اوكي نمشي ابري 30. دونك سافا. اوكي وكان فما تبديل طبعا اللي كنبدلو. دونك باش نطلع هوني ابري كيف 60. باش نمشي ونرجع باش نرسم الارك نتاعي. اوكي الارك نتاعي باش نكمل بيه حتى الاخر. اوكي نمشي ونرجع ونرسم الارك نتاعي. دونك هكا ابري كملت حضرت الجيومتري نتاعي. دونك نمشي للديمونسيون. دونك هذه عندي الريون 30. اوكي باهي من بعد تالي عندي نفس الشيء هذه الريون 30 زادا. اوكي باهي شنو اخر عندي ديستانس من هنا لهنا 160. اوكي عندي ديستانس من هنا لهنا هذيك 20. اوكي بعدين عندي ديستانس هذيا 44. ديستانس هذي 44. باهي دونك 44. باهي دونك بعد تالي باش نرسم السيركل هذي. باش نرسم السيركل هذي. دونك الديامتر متاعها 24. نفس الشيء هذيك السيركل زاد الديامتر تاعها 24. دونك شو نقولو راهم قد. دونك هكا الاسكيس نتاعي توتالمون كونترانت. مانيش باش نخرج بعد ما كملت الاسكيس نتاعي. باش نقولكم علاش. دونك باش نجي لهنا باش نرسم الليني هكا تفهموني بعد كي نعمل الفونكسيون تاعي. اوكي باش ناخذ ليني دو كونستركسيون.
اوكي باش نقولو انو هاذوما معناها دو ليني هاذوما سيمتريك بارابور سونس ما بين هذي وهذي راهي دونك 60 واضح. اوكي باهي باش نسكر دونك باش نسكر هذي وهذي. اوكي سي بون باهي نورمالمون هكا حضرنا الاسكيس نتاعنا. دونك باش نبداو في البوساج دونك نمشيو للبوساج اكسترودي. باهي في البوساج اكسترودي شنو عندي؟ عندي هذي وعندي هذي البوساج نتاعهم 22. دونك البوساج نتاعهم 22 واضح. دونك البوساج تاعهم 22. اوكي باهي دونك السكيس نتاعي باش نلقاها نعاود نمشي تحت البوساج اللي عملتها ونمشي نعمل ونسيليكسيوني السكيس ونعمل بوساج واحد اخر. المرة هذه نختار هذوما الزوز اما في بلاصة البوساج نتاعي باش يكون 22. دونك باش ناخو 44 و 30. دونك مالا كيف كيف نعرفش نحسب 44 و 30. دونك سي بون مليقل. نفس الشيء باش ناخد سكتش هذيك وباش نعمل بوساج واحد اخر اكسترودي اما المرة هذه العكس اللوطة. باهي ودونك باش نمشي في الدو ديريكسيون. دونك في الديريكسيون الاولى باش تطلع 22. في الديريكسيون الاولى باش تطلع 22 وفي الديريكسيون الثانية دونك باش نهبط 22 22 دونك 44 في الديريكسيون الثانية 44. اوكي باهي توا باش نمشي نخدم الكونجي نتاعي. دونك لي ترو نتاعي مليقلين دونك باش نمشي الكونجي نتاعي. باهي باش نمشي نخدم الكونجي نتاعي جوست باش نوريكم انه نجم نخدم الكونجي نتاعي. دونك باش ناخو لهنا باش نختار الجنب هذا وبعديك باش نختار الجنب الفوقاني وبعديك باش نختار الجنب هذاك. دونك اخترتهم كل فرد. دونك نعاود نختار هذيك لهنا بعديك نختار هذيك لهنا وبعديك نختار هذيك لهنا. دونك شنيا صار دونك فهم وحدو انه هذيك دونك حاجتي بها اروندي. باهي جي دونك باش نمشي للكونجي. دونك باش نختار الفاس الاولى هي هذه الفاس الثانية هي هذه والفاس الثالثة هي هذه. دونك وحدو فهم. اوكي شنو باش يقعد لي تو باش يقعدوا لي لي تخو. دونك باش نختار الفاس هذيا نحط روحي نورمال على الفاس هذيك باش نرسم السيركل الاولى في الاوريجين. دونك نجي لهنا ونرسم السيركل الاولى نجي لهنا ونرسم السيركل الثانية. دونك هذه الديامتر نتاعها 24. اوكي وهذه الديامتر نتاعها 16 ولا 6. اوكي سي بون بعديك enlèvement de matière enlèvement de matière à travers tout. donc à travers through all. اوكي صار l'enlèvement de matière نتاعي. نفيريفي فماش حاجة ناقصة. دونك نورمالمون سي بون مليقلين. لو كان نحب نبدل الكولور كيما اختار دونك كيما في السيبور نتاعنا. دونك نختار الكولور اللي انا حاب عليها. دونك نحاول نقرب اللون اللي موجود في السيبور. دونك نتصور ان الكولور هذايا سي بون سافا وبيان الكولور هذايا وانتم احرار. دونك اخترت الكولور نتاعي. دونك هذا ماهيش مطلوبه ماهوش ترافاي دوموندي في وسط الاكزامان. دونك بروبريتي دو ماس نلقى الماس نتاعي اللي هو 1093.31. كان تفيريفيو في الشوا نتاعكم quelle est la masse de la pièce. Vous allez trouver donc la réponse C et la réponse correcte. Donc ça va donc هكايا كملنا الاكزرسيس نتاعنا. باهي بالنسبة للي ما عندوش لي زوتي اللي موجودين لهنا دونك سهلة برشا يمشي في أي بلاصة فارغة في لي تاب هذوما في التاب هذوما دونك وينزل. انتوما ديريكت تلقاو التول بار. دونك دوما تعمل كليك التول بار نتاعك تلقى التول بار.
دونك في الversion 2020 باش تلقاهم مقسمين لtabs وحدهم وtoolbar وحدهم. دونك في الtoolbar تمشي للtools تلقاها ماهيش sélectionnée juste tu sélectionnes l'outil دونك الكارتابل هذي وتولي تلقى عندك les outils موجودين على جنب. دونك كانت الفيديو هذه الأولى صلّحنا فيها l'exercice الأول. دونك باي باي.